يا شباب حيوا الشمال، حيوا الشمال، قوموا للحزب الوطني. يا شباب حيوا الشمال، قوموا للحزب الوطني. هيا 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 هيا، ازرب ازرب ازرب، هيا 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 هيا، مشي مشي، اروح عندها. هيا فكر شوية. امين، اروح. تقدر تحرك هذا؟ نجرب كويس. بسم الله. لا صعب، هيجي هيجي. لا خل. هيا تشوف السي الاخضر. بسم الله، زيد نجربوها. عاود طلع تشوف انا. صحيح، زيد زيد. صحيت صحيت. نديروا لها الجوان. صح، ها خاف يبقى بعيد. لا لا، شوف، نديروا له شوية صابون باش هكذاك نقدر نخبزوا عليه ويدخل. صابون والرماد. ايوا. تو مليح. هيا هيا بلاصتك. نشيد الخوة، نشيد. بالعقل بالعقل بالعقل. الحجر تاعك بالهي. شطها ماشي شوية. هلا عيشة. عند كمال باش يشوف الزيكو. Bricolage، الله خير، bricolage. شي خدمة هذه؟ تحت. تصفيق تصفيق. تقدر تطلع فوق الشجرة؟ شوف لي واش كاين مور الحيط. Hey, qu'est-ce que tu fous là-haut sur l'arbre, espèce d'imbécile? Désolé, monsieur. Je suis monté récupérer le ballon. Allez, descends vite. واش شفت؟ كاين la cour، حيط. حيط واحد اخر من بعده. كاين زوج حيوط، la cour وراها زوج سوار، الاول والثاني، لازم نلقاو لهم حل. السلام عليكم. وين رايح؟ نعم. بلاصتك ليه؟ ما عليه خويا. هيا دي اسمع سمينوك. يا الاخضر مشري، طاهر زبيري، محمدي جمال، حلي رزقي، محمد العيفه. اليوم عندكم curfew، هيا خفوا روحكم صح. شكون هاد اللي جابوه جديد؟ مانيش عارف. امين. ردوا بالكم مليح، جيب لي معلومات عليه، احتمال كبير يكون مدسوس من إدارة السجن، فاهم؟ في الحالة هذه والمشروع قاعد يتعطل. ما تخممش، دوك نجيبو خبرو. مشروع بكل يروح. صحيت. ما كفانيش من العسكر خويا. نسيب. راه زيد لي انت خويا، خليها في البيت. امين، روح دريا. السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة الله. اش تاني خويا؟ البرد اليوم. بارد الحال ايه. غطي روحك. واش اسمك؟ عثمان قلت له انا. جابوك اليوم؟ انا عمي. علاش؟ علاش خويا؟ على جال بلادنا. علاش يجيبوك؟ هذو الكلاب واش يجيبوك هكذاك برك ولا واش تحب؟ احنا نقولوا تحية الجزائر وخلاص اخويا. بارك الله فيك. واش راهم يديروا؟ ما عليه، انا باش نشوف برك. ها؟ اسمع واش حكايته هذا؟ ما عجبنيش، ما فيش لمن. والحكم تاعو؟ ماشي محكوم عليه بالإعدام، ما عندوش العلامة الحمراء على ظهره. لازم تحسوه مع شكون يهدر وشكون يتلاقى به داخل وبرا. سي مصطفى، دعوة ظلمة. لازم ندبروا شوية زيت وفتيلة باش نشعلوها داخل الحفرة. رزقي، واش درت فيها؟ واش تخممت؟ على بالي بلي تاكلها. صحيت. أو الخل. Très bien، الله تشوف. طارق، boîte تاع مثل فيها بقى الاخضر هاكا خويا، هاو الزيت والخل وال boîte تاع باش نطلعوها. تعالي تشوف. محمد. صحيت. انا سيد حديثك.